المنتخب الوطني الجزائري في الصدارة كالعادة. شوف خويا النتيجة 5-1، 3 نقاط الماتش الاول. هذا هو، بسم الله. Oh my God، wow. على بالي بلي شفتوا الماتش واني عارف على بالكم بلي الثلاثي الخطير. حنا نبقاو football شواكر les Algériens، ما كاش اللي يقابلنا. 1 2 3 viva l'Algérie، ونديوها باذن الله، ما كاش اللي يقابلنا في هذه. راهو جاي غير بشويه، ما تقلقش. لا تقلق، بالعقل. المهم هذا هو الترتيب. شوف معايا هنا شكون عندك. المنتخب الوطني الجزائري في الصداره، يباينه هذه الصداره، ماشي حاجة جديده. المرتبة الأولى المنتخب الجزائري، المرتبة الثانية المنتخب المغربي، المنتخب المغربي ربح منتخب تونس ب2-0. المهم هذه المجموعة راك تشوف فيها كيما راهي، راح تكمل كيما هكذا، الجزائر في الصدارة ومن بعد اللي راهم الآخرين يبداو يتبدلوا. لا، واثقة من نفسها، مش واخد بالك؟ A few moments later. الضربة المغمسة في الزيت. وعسل. أكل فقيرة أمك. هذه مقصودة، والله العظيم أقسم بالله يا اللي حكمته إني ندم على النهار اللي زاد فيه. السلام عليكم، ايش رايك في المباراة تاع اليوم؟ حذرونا إخواني، حذرونا.